ثاني عطينا ثاني، عطينا ثاني، ارى لي الناس غدا ان شاء الله. عاوتاني هميزه رائعة في المستوى المطلوب لكل الزبونات والزبناء الكرام اينما حللتم وارتحلتم. غدا راه غتاني الهبال ديال الصح. يلا على بركة الله، بانوا معنا هنا. كاين شويات ديال الضوء، كاين الخير والخمير غدا ان شاء الله. والله ما كنت غندير هذا ال live، قسما بالله ما كنت غندير هذا ال live، وغادي نديرو علاش؟ على commentaire ديال الواحد، على commentaire ديال واحد السيد اللي هضر معانا وصافت لي message وصافت commentaire وقال لك الله يرحم لك الوالدين، راه هضرت في السوق تقديت عندك وهضرت في السوق وتلاقيت ال pièce اللي تقديت عندك ناقصه 230 درهم، 230 درهم ناقصه، 230 درهم ناقصه. قال لك الله يجازيك بخير، الله يعطيك الخير، راني تقديت بها لولادي خضيره والحن. اقسم بالله الا تلج ليا الصدر ديالي، القلب ديالي تلجوا ليا. ربما لا بغيتو نوريكم هذا ال commentaire، والله تنوريه لكم، والله تنوريكم هذا ال commentaire هذا، نوريه لكم في message، انا نوريه لكم. مصطفى لا نمشي les messages. دابا غتشوفوا هذا ال message ديال هذا السيد هذا، والواحد ملي كيقول لك الله يرحم لك الوالدين السي حسن، راني تقديت عندكم ودرت في السوق ولقيت 230 درهم ناقصاني مقارنة بالنسبة لمحلات اخرين، قسما بالله. بلاتي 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 بلاتي، والله ما عقلت حتى شنو سميتو هاد السيد هذا، ابو يوسف. مؤمنة بالله، مرحبا. شنو هو؟ دير الله يهديك، اجي انت وقيلا كيصحابك دخلتي عند الحنشاوي اللي هي اكاد ميخل، دير عينيك. ها هو، لان كاين بعض الناس، انت كاين بعض الناس كيقول لك اودي لا ما لا، قرا مزيان، لا تنحيد لكم هذا الفراش هذا. ابو يوسف ياك، هو فين صيفط message وهو فين نرجع ليه message automatique ياك، وقرا لي مزيان شنو قال مسكين هنا. قرا مزيان، حنا راه ماشي قرا مزيان، قرا مزيان. والله العظيم الا بقى فيه الحال مسكين هذا السيد هذا. شوف واش قال لك، مجموع صرف اللي ربحت معاك 230 درهم عمرت بها القفه والخضره للدراري. انت ها انت هكا غادي تبان مزيان. اللي ربحت معاك 230 درهم عمرت بها القفه والخضره واللحم. الله يجازيك، ملي تخصني حاجة نجي عندك. انا والله العظيم راني كنقسم بالله ما بغيت الربح، الربح ديالي هو هذا. ملي كيرضي عليك الزبون وكيقول لك الله يرحم لك الوالدين، شوف راه اقسم بمن بعث محمد. وهاد العواشر ورمضان قدامنا، ما كنعرف انا هاد السيد هذا ولا كان معنا في هاد ال live هذا، كنتمنى انه يجاوبنا. وبهذا ال commentaire سميتو ابو يوسف، ابو يوسف. وبهذا ال commentaire هذا، بهذا التعليق هذا، غادي نزيدكم واحد ال solde غدا مع الصباح مطرطق. غادي نزيدكم عاوتاني واحد solde مطرطق. سيدات نفسي، خديت عندك ال hachoir العام اللي فات، والله يعمرها، الله يعمر لها الدار. واش خديتي صغير اللي ب 120 درهم؟ لا، ذاك العام راه كان دار 180 درهم. يلا الاخوان، على بركة الله، بغيت كلشي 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 يبارطاجي ويعطينا الراي ديالو. الناس اللي استافدوا معنا اليوم في هذه العروض ديال 50% يبانوا معنا هنا، شنو خديتو، كي جاتكم السلعة ديالنا وكي جاوكم العروض ديالنا مرة اخرى. وكنبغي نوجه واحد التحية لهذا الاخ الكريم الله يسخر لك اخويا، الله يبارك فيك. اذا على بركة الله، السلام عليكم، تحياتي. نورينا مبخرات واش كاينين. مبخرات 50 درهم، ب 180 درهم. سي حسن، سولتك قبيلة على mixeur، شي حاجة من اختيارك. كاين ال mixeur complet، كاين ال mixeur complet حتى هو راه غادي يكون فيه واحد الثمن جد جد جميل. السلام عليكم، مرحبا سيدي، بارك الله فيك. وهون كاين تيض ربي الماكينة العصير، لا من الماركة صافي. اللهم يسر، انا نسالي ونعيط عليك. مرحبا سيدي. يلا الاخوان، على بركة الله، كلشي كلشي جاوبنا شنو خديتي وخدمتي به وشحال ضرب عندك، وعطينا الراي ديالك. غادي نجاوبوا بعض الناس اللي كيقول لك اودي حشومه عليك راه ما كتجاوبناش في الواتساب، ياك؟ غادي نجاوب الناس اليوم، راه للتوضيح وللتاكيد ونهضروا مع الناس، ياك؟ راه كاين بعض الناس كتقول لي اودي راه ماشي ما كنجاوبوش، راه واحد شوية ديال الضغط اللي كاين. غادي نجيو، الله يعطيكم الخير، ما بغيتش نبين يعني الارقام ديال الناس. واش كاين شي واحد اللي يقدر يجاوب 5573 رسالة؟ 5573 رسالة، راه كيكون الضغط الاخوان، الله يجازيكم بخير، راه كيكون الضغط، الله يعطيكم الخير. راه ماشي ما كنبغيوش نجاوبوا، فقط كيكون واحد شوية ديال الضغط، فاللي قدينا عليه راه تنجاوبوه، واللي ما قديناش عليه راه كنساليو وكنجاوبوه. الله يعطيكم الخير، جزاكم الله خيرا، تحياتي للجميع، وكنتمنى تقدرونا يعني وتفهموا الوضع. فاحنا ماشي ما بغيناش نجاوبوا او لا متكبرين عليكم او لا شي حاجة، فالتواضع دائما من شيء من الرجال، وفمن تواضع لله رفعه. لكن كيكون شوية ديال الضغط، لذلك خاصنا نوضحوا للزبون ديالنا انه راه قسما بالله الى اليوم هذه 5574 رسالة في نهار، راه ما غاديش تقدر تجاوبها واخا تكون ما عرفت شنو كاع. 5574 رسالة في الواتساب ما غاديش يمكن وما غاديش تقدر تجاوبها يعني في واحد الظرف وجيز. الله يعطيكم الخير الاخوان، هذا هو الاشكال اللي عندنا، ماشي ما كنبغيوش نجاوبوا، لكن كيف كتلاحظوا معنا الله يعطيكم الخير. اذا غادي نبداو العروض ديالنا ديال غدا ان شاء الله بحول الله تعالى وقوته. يلا الاخوان، الله يسخر لك اخويا، جاوني الله يخليك. شحال كدير عندك كوكوط جرانيت 6 يترو؟ كوكوط جرانيت 6 يترو، واش جرانيت من الداخل و l'inox من برا، او لا l'inox من برا وجرانيت من الداخل؟ يعني راه الجرانيت راه فيه بزاف ديال les marques. جاوبني الله يخليك. بشرى بن عيده، مرحبا. شحال ليك اخويا؟ خديت عندك المقله ديال بانكيك ب 60 درهم على الصعيد الوطني، ما تاخذيهاش في شي محل ب 60 درهم، كوني متاكدة. مقلة البانكيك صولديناها اليوم من 120 درهم، صولديناها ب 60 درهم. رشيده إدار، مرحبا اختي. الحمد لله. 5400، 5574 رسالة، هذا يدل على ثقة الناس بمنتوجاتكم، الحمد لله. طنجرة متوسطة ديال كاس 6 يترو 4000 ريال. يلا الاخوان، كلشي partager، الله يعطيكم الخير، لان غدا غادي نحاولوا غادي نديروا شي جوائز وغادي نديروا كادوات اخرين، لكن غادي نبداوهم ان شاء الله مع 10 الصباح. غدا غادي نبداو مع 10 الصباح. تنزل مرحبا. واش ممكن تورينا الشكل ديال les mixeurs السي حسن؟ واسمح لي صدعتك. لا اختي، غادي نوري لكم، غير يطلع ال live واحد شويه. الاخوان، خديجة مونينيكس. السلام حسن، ثمن القلايه 13000 ريال. السلام خويا حسن، اليوم تقديت عندكم اليوم، اللهم بارك. جاوبني عافاك على ماكينة العجين، انت غادي تجيبها غدا مع الصباح. واش كاين عندك ال mixeur اللي معاه hachoir وخلاط؟ كاين. انا ديما معك السي حسن، الله يعطيك الصحه. يلا الاخوان، كلشي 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 باش نبداو عاوتاني. راه كاينين جوائز ان شاء الله بحول الله، وغادي نبداو التوزيع ديالها على الساعة 10 صباحا، فكنتمنى من الجميع يحضروا معنا كي تنال جائزتك وكتنال اللي هي رمزية وتشجيعيه للزبون الوفي ديالنا، لكن بشروط. عندك اللي عنده اكبر عدد ممكن ال partage وطاقي صحابك. لا اختي بشرى بن عيده، لا اختي ما غاديش تلقاي بوحدو. هنا الجنة والكيسان وال hachoir والطبله منقوشه والكاميله الكرانيت والطنجره ديال الكسكسو. كي جاوك حميد؟ كي جاوك اخويا؟ انطيني النمرة عافاك. 06 61 56 40 20. يلا الاخوان، اعطينا، الله يعطيك الخير، اعطينا الطحانه ديال الكرفت. انا غادي ندير لكم جولة كاع، ندير لكم جوله، غادي ندير لكم جوله. هنا عاوتاني 130 درهم بجوج، 130 درهم بجوج، اللي فيه واحد هذا اللون هذا وفيه هذا اللون هذا وشي حاجة top. شوف مزيان، 12 ساعه، شي حاجة top، شي حاجة ديال بصح، شي حاجة د الكانار منار. 130 درهم بجوج، 130 درهم بجوج، شي حاجة top وشي حاجة بصح. دائما علاش كنوريو هذه؟ لان كاينين بعض التجار اللي كيحاولوا يموهوا الزبون، لكن حنا كنعطوك بال référence، بالنمره وبكل شيء. 130 درهم فيه هذا اللون وفيه ال bleu وكاين فيه هذيك ال grenat عاوتاني وفيه هذا الشكل اللي قهوي، ولكن شي حاجة بصح، شي حاجة في ال top اللي ما غاديش تحشمك. 130 درهم اللي هو هذا كيف كتلاحظوه، 130 درهم جيرمان، top ديال les thermos، top ديال les thermos. 130 درهم، 130 درهم، 130 درهم، 2600 ريال جيرمان، شي حاجة بصح. بالنسبة للعصاره ديال الليمون ايترو 200، ايترو و 200، العصاره كرافت، كرافت لين كلنا كنعرفوا كرافت. 110 درهم، 110 درهم. الغلاي في هاد الزواقه هادي، الغلاي في هاد الزواقه هادي 120 درهم، اطرو 800، 120 درهم، لكن كله الجرانيت، فيه جرانيت، les granites يعني ال calcaire وداكشي كله باي باي الجرانيت. وفي هذا الشكل هذا، يعني جوج اشكال، هذا كله 120 درهم ديال 208 و 209. ال référence باش ما يقولكش واحد غدا لا راه ماشي بحالو. انا 120 درهم، 120 درهم. العصاره الليمون غادي نبداوها بجميع الاشكال ديال، عطينا العصاره الليمون بجميع الاشكال، جميع الاشكال ديال عصارة الليمون. بالنسبة للكوكوطه هي راه غادي يكون فيها واحد ال solde رائع غدا ان شاء الله من 2.5، 3، 4، 5 و7 و9، جميع انواع ال cocottes، les cocottes كلهم راه غادي يكون فيهم عرض خيالي ان شاء الله مع الصباح. يلا الاخوان، كلشي partager معنا، كلشي كلشي كلشي، صغير وكبير، كلشي كلشي. زيد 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 تيطلع ال live الاخوان، راه مازال ما يتشاف. العصاره الليمون عندنا هذه الكرافت لاين 110 درهم، كرافت لاين 110 درهم، top ديال العصاره. وعندنا موديلات اخرين اللي غادي نوريكم دابا ان شاء الله. عندنا هذا لوكسوس original الجرانيت، ما فيهش الزجاجة لداخل، جوج بياسات 140 درهم، 140 درهم. كاين في جوج اشكال، كاين في هذا الشكل هذا وكاين في هذا الشكل هذا وفيه اللوينات. وعندنا اللي كله inox، اللي كله inox élite original. هذا جواب لبعض الناس في التعاليق اللي كيقول لك لا ماشي original. كنقول لك راه ما كنهضروش عن فراغ. كنقول لك الحبيب، حل عينيك مزيان وقرا. Inox original inox 150 درهم بجوج. كذلك هذا 130 درهم اللي فيه هذا ال couleur هذا، وفيه لوينات اخرين ديال 12 ساعه، 130 درهم. غادي نجيو الملكة الجميله، طحانات العطريه د كرافت لاين اللي كلها inox. اسمع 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 الثمن الاخوان، سمع الثمن، سمعوا الثمن، سمعوا الثمن، سمعوا الثمن. 60 درهم، 12 ريال، 60 درهم. طحانات العطريات كرافت لاين 60 درهم، 12 ريال، 60 درهم، 12. بالنسبة لل mixeur اللي كيسول على ال mixeur، ال mixeur اليت ال inox في جميع الالوان، كاين في الكحل وكاين في الابيض وكاين في ال grenat. هنا ال grenat او الكحل او الابيض، والثمن ديالو 100 درهم. يلا الاخوان، كلشي top. ام وصال، تبارك الله عليك، داك الشيء غزال ما شاء الله. السي حسن، اثمنه مغريه، تبارك الله عليك. شحال دايرة ال soupière؟ غادي ندوزو ليها. غادي نجيو لل blender électrique، blender بوستر ميكس، ماشي العاديه، لا، 248. علاش كنعطيو هاد الارقام هادو؟ باش انه ملي تمشي لواحد محل اخر، ان ماشي بالضرورة اللي كيتابعنا كامل راه كيجي عندنا. حنا عطيناك فكرة وهذا هو المحتوى ديالنا. ها انت اللي فيها اربعة ديال الالوان، كاس عطريه وكاس عصير، اللي كاينه في هذا الموف وفي القهوي وفي ال bleu وفي هذا ال couleur هذا، اربعة ديال les couleurs. وهاد ال Moulinex هادي، هاد ال blender هادي اللي كتشوفها قدامك، 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم. غادي نجيو لهذا الشكل هذا، 140 درهم، 140 درهم. غادي نجيو لهاد السمية اخرى، 140 درهم. علاش كنديروا جميع الانواع؟ لان كاين اللي كيتيق في واحد la marque، ما عندك ما تقول ليه وما عندك ما دير ليه، خاصو ياخذها كاس عطريه وكاس عصير وايترونس وجلدات السيليكون. وياك ماشي كنقول لك هضره باش انك تاخذ عندي فقط، خذ غير بهذا الثمن، الله يسخر لك. لقيتي قل منها، الله يسخر لك. انا كنقول لك حاول دائما تاخذ هذه الجلدة هذه، ما تكونش جلده عاديه، تكون السيليكون، يعني رطبه اللي ما غاديش يعني تخليك en panne. كذلك بالنسبة لهذه 100 درهم، blender 100 درهم، vitesse 100 درهم، 999، 100 درهم. وكنتحدى اي كان ممتهن هذه الحرفه، هذا ال domaine على الصعيد الوطني، انه ياخذ هذا اللي هو هذا ب 2400 ريال، 120 درهم. انت المغرب بصحرائه، بجنوبه وشماله وشرقه وغربه، سول مزيان الاصيل. 120 درهم، 2400 ريال، 120 درهم، 2400 ريال، 120 درهم. هذا اللي كتشوفوا راه كبير، 120 درهم، 2400 ريال. غادي نجيو ل cocotte la taille trois، اللي كيسولنا على cocotte la taille trois. Cocotte la taille trois بشهادة ايزو، شي حاجة top ريحان، 170 درهم، 3400 ريال، 170 درهم، 3400 ريال. تابعها 4، 190 درهم، 4، 190 درهم. تابعها 5، 220 درهم. تابعها 7، 270 درهم، 270 درهم. يلا الاخوان، على بركة الله، غادي نجيو لهاد العصاره الليمون. شوف دائما كرافت لاين جيرمان، كرافت لاين، دخل الموقع، تصفح حتى انت وقلب وعي راسك شويه. موقع وشوف مزيان على خاطر خاطرك، لاحظ مزيان هذه غدا. وعلى ود هذاك التعليق ديال داك الدرويش، ديال داك السيد البسيط اللي جا تقدى وما كنعرفوش وعطى واحد شهادة حق، غدا هذه راه تاخذوها ب 100 درهم، 100. هذه غدا غتاخذوها ب 100 درهم، 100. غادي نجيو لهذه 110 درهم. غنجيو للكبيره كاع، الكبيرة اللي كلها inox، الكبيره، الكبيرة اللي كلها inox، الكبيرة وايترونس، ايترونس كرافت لاين، كرافت لاين، ها هي 140 درهم، 140 درهم. لكن انا غادي نبدا لك بحال هكا. انا غادي نبدا لك بحال هكا باش كلشي يشوف. هنا 150 درهم، هادي 150 درهم. 150 درهم. لاحظ مزيان وشوف ودير عويناتك ودير ودنيك. 150 درهم، 140 درهم، 140 درهم، 140 درهم، 120 درهم بالكاس، 120 درهم. وهنا كتحبس العصير بهادي حتى كتعمر وكتطلقوا لهذا الكاس هذا. كرافت لاين، كرافت لاين اللي فيها بزاف ديال الالوان. 120 درهم، 120 درهم. غادي نجيو لهذا الشكل هذا اللي فيه هاد اللعيبة السيليكون اللي كتحبس العصير، واعر ورائع واستعمالي وعملي. انت 100 درهم، 100 درهم، هذه 100 درهم وفيها لوينات رائعين وراقيين ما شاء الله. دائما نفاجئكم بكل ما هو جديد. اذا 100 درهم. غادي نجيو لهذا الشكل اخر، كرافت لاين دائما 110 درهم. وغادي نجيو لهذا كرافت لاين دائما qualité top، شي حاجة بصح. 110 درهم، 110 درهم. هنا غادي تبان لك اكثر ربما. 140 درهم، 140 درهم. ومازال الموديلات اخرين ولوينات اخرين وشكيلات اخرين ان شاء الله بحول الله. اللي كيسولنا على ال mixeur complet، ال mixeur complet، ال mixeur complet ديال inox، mixeur complet inox، طراب، hachoir، غرافه العبار، 130 درهم، 130 درهم، 130 درهم. انا واحد غادي نجاوبك على قد سؤالك ولا قد عقلك ولا قد الكلاخ ديالك، واستسمح واعتذر لجميع المتتبعين. غادي نجاوب واحد الحتاله هنا. محمد عبد الله ابن ابراهيم دائما، هذا هو، هادو هما التعاليق ديالو، هادو هما التعاليق ديالو هاد السيد هذا. بالمناسبة وفي هاد العواشر حنا غادي ندعيو لك يا ربي تغسل قلبك من داكشي اللي فيه. حنا راه ما كتصرف علينا لا انت لا غيرك، وحنا هادشي دايرينو بادره لعباد الله. انا ما صنعوش اسيدي، لا ما صنعوش، لكن كنخلي فيه كن liquider liquidation. الا كنتي كتمارس التجارة، الا كنتي انت كتمارس التجارة وكتعرفها مزيان، حنا كنديرو liquidation، كنليكيديو. داخلنا سلعه اخرى، هذا بعناه بالجملة في المحلات ديالنا، سواء في درب عمر وسواء في بن جدية وسواء في الجهادية وسواء في السواري وسواء في المدن الاخرى اللي كنديروا فيها ال gros ديال هذه السلعة هذه. اليوم وصلاتو الوقت باش يتليكيدا، يخرج يستافد منه ذاك المواطن الضعيف، ذاك المواطن الفقير اللي كيتمناه من شحال هادي. خرجناه نقصنا له بزاف في الثمن باش تستافد منه اختك وامك وخالتك وعمتك وعائلتك وانت. ماشي كيصانعوا انا، تا انا شاري هذا تا انا شاري انت. هذا 120 درهم وماشي صانعو، شاريه زايد على هذا الثمن اللي تتسمع انت. لكن تحدينا الكل درنا له هذا الثمن هذا باش ياخذوا ذاك المواطن الفقير، لان كثير بزاف كنتاسف خصوصا في هذه الايام بعض الاستغلاليين اللي كيستغلوا الى حدود الان ولا لهاد الساعة هذه اللي باقيين كيستغلوا الضعف ديال بعض الزبناء. لا هذيك première، هذيك deuxième، هذيك troisième، راه كلشي كيتحط بال référence. وعندك تقول لي راه كاينه كرافت première وكرافت deuxième، وسير انت دخل السمية ودير ليها كرافت وسميها troisième، سير دخلها وسميها كرافت. راه كل شركة راه عندها حقوق ديالها، وكل article ديالها كدير ليها référence ديالها. نزيدوك هاد المعلومات واخا ما كتستاهلهمش. يلا وسير على بركة الله. غادي نوصلوا مع الناس الزينة والناس النقية والناس اللي كتفهم، ماشي بحالك انت. دائما les commentaires ديالك، التعليق ديالك، الا ما كتسبنا كتعايرنا، ربما ياك ما درنا لك شي حاجة. عندك شي محل في شي قنت اخويا، الله يسهل عليك، بيع باش ما بغيتي، الله ينوب عليك، الله يسهل عليك. ولكن بهاد التعاليق راني كنقسم بالرب الاله، غدا تاخذوا ب 2400 ريال، ياك 230 240 الثمن ديالو بالجملة، غدا غتاخذوا 50%. وعلى ودك تا انت وعلى يدا وبحالك تا انت غادي نرونوها غدا عروض. وانا ربما غدا غادي نبقى نعطي. جي انت حبسني. لا ما بلوكيش، غنخليه. علاش غنبلوكيه؟ علاش غنبلوكيه؟ انا غادي نوريكم هادي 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 غنوريها لك. انا نعطينا غلاقه هادي، عطينا غلاقه هادي، ها هي. حط، شوف مزيان، انت اللي كتقول واش صنعه. شوف هادي، هادي شوفها مزيان، هادي شوفها مزيان. وكنتمنى يجاوبوني ناس في جميع مدن المملكة، يجاوبوني على هادي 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 اللي كتشوفها انت. شوف فيها مزيان، شوف فيها مزيان. هادي هادي حتى هي راه صنعه. ها هي شتيها. هادي راه المغرب كله غتاخذها بواحد 200 درهم، 180 درهم حتى 250 على حسب الشطارة ديالك. حنا الناس اللي كيتيقوا فينا وكيتيقوا في العروض ديالنا وكيتيقوا في التخفيضات ديالنا، هادي راه خداو عندنا ب 100 درهم. هادي اللي كتشوف انت قدامك راه خداو عندنا ب 100 درهم الناس. سمعتي يا السي بن علي ولا ما عرفت قدافي ولا اش كتكون كاع انت؟ كاين واحد النوع اخر كيقول لك اودي حكا لقيت عنده مقلب 50 درهم وانا طلعت لك قيت كبير منها ب 60 درهم في السواري. راه هذيك اللي بعناها ب 60 درهم هنا راك خديتيها غير في المحل ديالنا نيت في السواري، وهذيك اللي سولتي عليها في بلايص اخرين راها ديالنا نيت، وهذيك اللي مشيتي للمحل الجهادية راها ديالنا نيت، وهذيك اللي خديتها في سوق الحد راه عندي client ديالنا نيت، وهذيك اللي خديتيها في اسراك ولا في حداده ولا في جنان الجامع في تارودانت راه ديالنا، وكذلك في اليوسفيه والمشور راه ديالنا. اشنو بغيتي تزيدني؟ ما كنتش كاع بغي نقول بحال هاد الهضرة هادي، لكن باش تاخذ غير فكرة، حنا راه كنديروا ال gros الجملة ديال هاد السلعة ربما في نصف ديال المغرب. اللي تحداني يسولني في اي حريفي من الداخلة وطلع. لكن حنا كنحسوا بداك اقسم بالله كما كنا بهذا ال live هذا وصلنا لك الفكرة، كره باقي كتاخذ انت الهجانه ب 28000 و 30000، وراه كاينين الاسر هنا خداو عندنا ديال 7 كيلو ب 850 درهم اللي كانت كدير 2000 درهم و 1800 و 1600 و 1500، وخداو عندنا ديال 5 كيلو ب 11000 ريال. انت واللي ما كان ما كيت ما واحد الوقت كانت واحد الاسرة ما كانتش كتحلم انها دير روبوت العجين في الدار، لكن بفضل الله كلشي خداه ب 11000 ريال. باش تجي انت تقول لي تحدى مالك صانعو عند الثمن وتعرقل الدراوش واكلين الدق. سير انت واقيلا ربما راه تا فران ديال الغاز ما عندكش في الدار، سير في حالاتك. يلا الاخوان على بركة الله، والله العظيم الا كنا غادي نواصلوا وغادي نوريو بزاف د السلعة، لكن كتجيك واحد الحوته لا واحد بحال هاد النوع هذا، يا ربي السلامة، الله اعلم اش بينا معاه. هانتوما اليوم ربما غادي يبداوها بحال هادو. ها انتم قراو احمد كمالي، احمد كمالي الا كاين عائلته هنا شوفوا لكم وقيلا عاودوه التربية راه ما مربيش. يلا للاسف للاسف احمد كمالي كاين السي حسن خدو عجانه ب 22000 و 22000، انت خديتيها ب 22000، حنا راه درنا ل 11000. لا ماشي ما مقلقين باش غير اديني انا لا قال هضر. ما غاديش ياديني. حنا الحمد لله كنشوفوا بيننا وبين الله قبال من بيننا وبين العبد. وهذا الشيء هذا راه كشطنا فيها البحان والغوات وصداع الراس وكذا، لكن كتشوف انك انت غادي تليكيدي واحد السلعة غيديو وحدين اخرين غادي يزيدوا فيها ال double وال triple. علاش انا ما نحطها ويستافد من هذاك الدرويش؟ علاش؟ وتستافد منه ذاك الاسرة. دابا انت غادي نسولك، حنا فاش كنوزعوا الجوائز في نظرك ملي كنبداو كنوزعوا الجوائز، انت غدا غادي تشوف راه 10 غادي نبداو، الناس اللي عندهم اكبر عدد ممكن لل partage راه غادي يستافدوا معنا في جميع انواع الجوائز اللي كاينه. واحد 15 جائزة او 15 cadeau غادي تفرق بطريقة زوينة وبالضحك وكذا. انت جيتي خديتي عندنا جوج ديال التبصيل، جوج ديال التبصيل normalement كيدير 35 درهم الواحد، غدا غتاخذ جوج ب 50 درهم ياك، وعطيك بارفان ب 90 درهم. في نظرك انت رابحين معاك، انت اللي كتهضر. السوبيره بسته ديال الزيف ديالها وستة ديال الطباصل ديالها والمغرفه وسوبيره كبيرة بيضاء اللي كتدخل الفران، غدا 180 درهم، 180 درهم غدا ان شاء الله غادي تاخذوها 180 درهم. يلا كلشي اللي كيتيق فينا وكيتيق في العروض ديالنا، كلشي بغيتو يبارطاجي معنا هذا البث هذا ويعطينا القلوبه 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 القلوبه. اللي ما كيبغيناش يعطينا j'aime زرقاء، واللي كيبغينا يعطينا القلوبه، واللي كيتيق فينا وكيتيق في العروض ديالنا يعطينا القلوبه. الماكينات الشباكيه خير دليل. اعطينا الامبيريا، اعطينا الامبيريا، اعطينا. انتم غتشوفوا الامبيريا. امبيريا 340 درهم، 6800 فيما مشيتي. كاين اللي يقول لك لا ماشي هي اختها، شوف واش ايطالي هذه ولا لا، شوف واش ايطالي ولا لا. 130 درهم مع الصباح، 2600 ريال مع الصباح. 130 درهم مع الصباح، 9 الصباح الوحدة سالينا. صغير كبير الغني وفقير، عندك ما عندك جي خود. او والله ما كاين غير قنابل في القلوبه، ما كاين غير طرطق ليا البشر. غدا عاوتاني 50%، فيما كاين انت جي عندنا غدا غتعمر كوزينتك ب 1000 درهم. انت بقى تابعني في les commentaires، نبح داخل باميره زوجي، انت ركابي قدوم قداش وداخل باميره زوجي. علاش؟ باش انا نحط والله العظيم والله باش انا نحط واحد التعليق اميره زوجي، ويكون عندك النفس والحس ديال الرجولة كاع ما تدخل ب faux compte ديال المراة. اعطينا هذا، انا 50 درهم 1000 ريال غدا، 50 درهم هذا 1000 ريال غدا، 1000 ريال 50 درهم غدا. اقسم بآية الرحمن ما نكذبش عليك. السيد دخل بأميرة زوجي ودخلنا عنده بفيسبوك اخر. ربي بالصحة اختي، واش خديتيها عنده؟ واش تصوتات دغيا؟ اييه ما اييه، ربي صيفط لي النمرة ديالك نهضر معاك. اما جاوبنا غير الحلوف ابو ركابي. الو الو اودي مالك اودي على هاد الشو هادي وانت داير اميرة زوجي فاتي فلوغ وريقات الحنة وريقات الزعفران، مالك اودي على هاد الحالة؟ علاش باش تحط هذاك التعليق؟ حنا راه ما مسوقينكش، حط بيديك وبرجليك. حنا داكشي كنقولوه راه كنقولوه، والتخفيضات ديالنا راه نتحداك انت وانتي. واول واحد على الصعيد الوطني عطى هذا المحتوى وراه وكلشي ولا كيقلدنا، راه عبدو ربي اللي قدامك. راه اول واحد كيخدم تقنية ال live على الصعيد الوطني. كنقول لك هذا، ومن هنا خرجت الفكره، ونتحدى اي واحد يقول لي لا. يلا الاخوان، كلشي partager معنا، كلشي اللي عنده اكبر عدد ممكن ال partage يدوز عندي الخاص، اللي عنده اكبر عدد ممكن ال partage يدوز عندي الخاص. السلام سي حسن، خلي لي واحد الماكينه، انا المشكل عندي كنسالي مع 6، الله يرحم، نخليها لك حتى ل 6، نخليها لك حتى ل 6. باي باي الغلا، ما كاين غير ال top والغلا stop، ال top top والغلا stop. غدا عاوتاني الهبال ديالو بوحدو، غدا عاوتاني 50%، غدا عاوتاني جميع الفئات غادي يستافدوا معنا. وانت دخل بأميرة زوجي، راه غتحبسني انا غدا مع الصباح، دخل بحجابي عفاتي راه غادي تحبسني. يلا الاخوان كلشي partager معنا. انا نتحدى شي واحد يقول لك لا عباس في القنيطره، نور الدين فايت باها، لا صفوان في قليمي، لا عباس في خنيفره. انا كنقول لك انا الاستاذ الباقي تلميذ. انا كنقول لك وكنقول لك وكنقول لك، وخلي الناس يقولوا لك راه اول واحد كيكتشف هذا المحتوى وكيخدم به راه هو عبد ربي اللي قدامك. على بركة الله بارطاجيو معنا الإخوان. محمد الزيتوني غدا نجيب لك التشيري كاملة. مرحبا سي محمد الزيتوني، مرحبا بك. كلشي partager. مولينكس الالماني شحال؟ 6000 ريال ديال 3500 واط، جوج كيسان 3500 واط. واش عمرك خديتي انت ال hachoir ديال ال inox élite، hachoir ديال ال inox؟ لان فعلا كنا غادي نقولوا اليوم هو الاخر في العرض ديالو، ياك؟ عطينا ذاك ال hachoir ديال élite، اليوم هو الاخر في العرض ديال ال hachoir. سالينا، ارى اعطينا واحد كحل واحد احمر. اليوم هو الاخر في ال hachoir ديال élite، وشوف شحال باش بعناه. ودور انت دير دويرات، عرفتي باش غيقنعوك؟ ماشي بحالو، ماشي هو هذاك، فيه première وفيه deuxième. راه الحمد لله حنا راه في 2023، راه كلشي قاري وكلشي واعي وكلشي مثقف. اعطينا الله يعطيك الخير في الباكيه، الله يعطيك الخير. واحد كحل واحد، اعطينا باكية، يا الله يعطيك الخير ولدي. اعطينا واحد احمر، جبنا واحد احمر. الله يحفظكم اسيدي. نور بلادي، عواشرك مبروك اخويا، والله يوفقك، الله يبارك فيكم. زيد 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 زيد، كلشي partager. هاد اميره زوجي، هاكي يا لاله، هاكي يا لاله اميره زوجي. ها هذا واش عمرك كتحلم انك تاخذه ب 2400؟ هذا واش عمرك كتحلم انك تاخذ hachoir élite ثلاثة ديال البوطونات ال inox اللي فيه 18 10، سير سير، اللي فيه 10 18 18 10 و inox وجوج يطرو وثلاثة د البوطونات والماس زايدين. عمرك انت كتفكر انك تاخذه ب 2400؟ واش جاوبني، واش عمرك كتفكر انك تاخذه ب 2000؟ انا غادي نزيدكم واحد المفاجاة اخرى على هاد les commentaires. سمعني مزيان، الفران ايتيمات 45، الفران ايتيمات ال 45، الثمن ديالو غدا 500 درهم. الفران الايتيمات نمره 60، سمع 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 مزيان، حل ودنك واسمع. فران الايتيمات 60 لتر، فران الايتيمات 60 لتر، جوج طاوات كبار وشوايه، غدا 700 درهم، 14000 ريال غدا ديال 60، 14000 ريال 60 لتر. سمع مزيان وجاوبني عليه، واش كاين هذا الثمن في شي بلاد ولا لا؟ 14000 ريال ديال 60 لتر غدا مع الصباح، وديال 45 500 درهم. وادخل عندي باميرتي حجابي ولا حجابي اميرتي، ولا دخل عندي ب les faux comptes السب وعاير وكذا، وانا ما عندك ما تدي عندي، لا انت لا غيرك. محمدي موريق تحية لك. القليل هادي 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 شتي هادي، انا نقول لكم هاد القليل الهوائية، السيدة دازت حدانا هنا par hasard، ما كنعرفوها ما كتعرفنا، دازت par hasard، دازت ومشات خداتها حدانا هنا، اقسم بالله العلي العظيم الى خداتها ب 1600 درهم. ودابا بالله عليكم واش هادي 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 اخوه، هادي هادي انسانيه، هادي 1500 درهم وسولاتنا هادي هادي القليلة الهوائية، وسولاتنا على القليلة الهوائية، قلنا لها 13000 ريال، قالت لي ما يمكنش. فاش سولناها قلنا شحال واش خديتها، قالت لي 1600 درهم، 32000، 32000. 1600 درهم، 32000، ولقاتها عندنا ب 13000 ريال. الله يرحم والديك حلها نشوفوها، حليناها، شافتها، شافت ال référence، النمرة كذا كلشي الى اخره، ولقاتها اختها. واش هاد الناس هادو ما راه c'est normal غيحاربوك، لان الا باع pièce وحده في النهار اسدو يمشي في حالاتو كاع، ما عنده كاع ما يدير في السوق، ما عنده ما يدير في صداع الراس. هادي القليل الهوائية هادي اللي كتشوف انت دابا ب 32000، ولقاوها عندنا ب 13000 ريال. وقال لي روح جوج اللي بقاو في الشركة، قسما بالله راه لازت عليك ما نوصلش انا للدار عندي وما نوصلش لولادي. vrai اقسم بالله العظيم ودا حمو الى vrai ياك. ورجعت قال لي راه كاين غير جوج اللي كاينين وخديتها بال commande، انا ما يمكنش ليا نشد عندك مازال، لان خديناها بال commande 32000. ماشي عيب عليه، ماشي عار عليه، حلال هذاك دا ولا حرام ولا شنو، واش اش كيكون في نظركم انتم دابا هذاك؟ وشوف الله اعلم هاد السيدة منين جبدات ديك 32000. للاسف اخوان الله يعطيكم الخير، راه غدا كاينين جوائز مع 10 الصباح، غادي نبداو ان شاء الله بحول الله تعالى. فكنتمنى من الجميع يكون حاضر معنا غدا ان شاء الله. راه عروض 50% ناقصه في جميع الاواني المنزلية، عروض ديال شعبان ورمضان راه غادي نبداوها غدا ان شاء الله بحول الله. اغتنم هذه الفرصة انت وانتي، حنا راه كلشي بيعينو في محلاتنا الاخرين بال gros، بلا صداع الراس، بلا غوات، بلا والو. فقط بغينا بعض الاسر، واحد الفئة اللي مازال ما استفدتش، بغيناهم يستافدوا معنا غدا ان شاء الله بحول الله. لذلك وصل هذه الرسالة انت، وصل هذه الرسالة انت لعائلتك ولصحابك و les amis ديالك انهم يستافدوا معنا. راه كاين واحد solde مغري في جميع الالات. ونزيد واحد اخر كيقول لي لا خويا علاش ما كيبدلش، لا ما كيبدلش، علاش ما كيبدلش؟ حنا كنقولوا لك كيكون الاكتظاظ وكيكون الضغط، كنقول لك الله يجازيك بخير، فلوسك خليهم عندك، ما تعطيش لشي واحد شي 4 ريال حتى تقلب شغلك وتجربه في الضوء باش تمشي هاني ونبقاو هانيين. هذا هو. كيجي عندي الواحد كيقول لي اقطع، كنقول له خويا واش جربتيه، واش قلبتيه، باش تمشي هاني وبقى هاني. ربما الا كنت على صواب جاوبوني، كنت على خطا جاوبوني حتى هو فيه. الله يعطيكم الخير. العنوان بالنسبة للناس اللي باقيين كيسولوا على العنوان ديالنا، نحن نتواجد بمدينة زكان، وبالضبط داخل سوق ثلاثة، مدخل رقم 4، جناح 6، حدا صحاب الحلوة. الناس اللي عارفين مع الباب، مع الدخلة الباب اللي فيه صحاب الحلوة، احنا معاك على يديك اليسر غتلقى المحل ديالنا. سوق 3 باب 4، انزكان، سوق 3 باب 4. البانيني 180 درهم الكبير، 180 درهم impérial. البانيني impérial اللي كتشوفوه هنا 180 درهم، ها هو موجدوني لكم غدا ان شاء الله. هذا البانيني هذا 180 درهم الكبير امبريال، 180 درهم امبريال، شي حاجة الكنارة منار، ودائما top والغلا stop. غدا ما كاين غير top top والغلا stop. وعيشه درويش اثمنه عاوتاني ما كان ماشي غيدخل هاد المرة، ما غيدخلوش اميره زوجي، غيدخلوا بنانسي عجرام وهيفا وهبي والاخرين. كاين كتقول جرب، حنا معلقين اعلان كنقول له راه ما كنبدلوش، جرب شغلك هنا، قلبوا هنا، راه مسولدين، راه ماشي رابحين معاك. الله يعطيك الخير ولد الخير، الله يعطيك الخير ولد الناس، الله يجازيك بخير لاله، الله يرحم لك الوالدين اختي. قلبي شغلك قبل ما تمشي. المقله السباعيه، المقله السباعيه، راه هذيك حمو، هذه اللي معلقه فوق هذه البلاكه، هذيك لا لا البلاكه الصفراء، هذيك راه المقله السباعيه. انا نوريها لكم ديال 7 لوجو كيف كيقولوا العيالات. هذه جرانيت، هذه ديال الجرانيت، هذه واش عمرك انت كتخيل انك غتاخذها ب 60 درهم في زمن الغلاء وزمن الوباء وزمن العجائب؟ اكيد لا. ما عمرك بزاف ديال الديور، بزاف ديال المنازل، بزاف ديال الاسر كيشوفوها غير في الافلام هذه. لكن c'est normal باش تجي تسبنا انت وتعايرنا، لان وفرنا لك بواحد الثمن اللي هو رمزي 60 درهم 12%. شتيها هذه 60 درهم 12% ريال، وكرانيت وسبعة لوجوه كرانيت ب 60 درهم عباد الله، ديال l'emballage، ديال اللي صايبوها، ديال اللي مدخلينها، ديال اللي خلصوا عليها الديوانه، ديال اللي مشارجينها، ديال الحماله، ديال الكرارس، ديال الضو، ديال الخدامة، ديالاش. لكن للاسف انت داخل باش تسبنا، حنا دعيناك لله، خليناك منك لسيدي ربي، ما عندنا غرام ديال المشكل. كتب برجليك وكتب بيديك، ما عندك غرام ديال المشكل. السيدة روزا بلانكا قالت لك بصح خديتها ب 90 درهم. واش هذه لا خداتها ب 60 درهم ما غتشيطش واحد 30 درهم؟ ما ديك 30 درهم ما غتقضيش بها واحد الغرض. المول الزاج الكبير ديال الفران، لان فيه واحد الماركة، هذا المول الزاج راه فيه جوج ماركات، راه كاين واحد الماركة ما كيدخلش الفران الزاج، ولكن ما كيدخلش الفران، كيدخل الفران كتطرطق. وكاين المول الزاج ديال الفران ب 60 درهم، المول الزاج ديال الفران ب 60 درهم. واحد الحمار تا هو قال لك برصاوي، هذا قال لك برصاوي، هذا ما شبعان تا خبز وما مربيش وقال لك برصاوي برصاوي. الهشوار 2400 درهم، 120 درهم غدا، 2400 صغير كبير غيديه غدا مع الصباح. الهشوار 2400 ريال. لا لا لا، المقله 7 لوجو هادي غدا كلشي غياخذها ب 60 درهم. مروان ومروان دابا غنعطيكم واحد l'exemple. حنا ملي كنهضروا كنوضحوا في les lives ديالنا بعض السلع وكنعطيكم بعض العروض، راه ماشي كنقول لك دابا مثلا مروان راه قال لك في وجده، حنا راه ماشي قلنا ليه ها مروان الصباح عندنا غدا راه غادي نبيعوا عليك ب 60 درهم. حنا كنقول لك خذ فكرة السي مروان والسي بحال مروان، خذ فكرة هادي راه ب 60 درهم. قال لك شي واحد لا دخل ال page عندنا قول لي واش هي هادي، غيجاوبك ماشي première لا deuxième لا troisième، عطية la référence. سير لهنا راه غتلقى ال référence، ها ال référence ديالها AT 26، AT 26. بصح بركة، الله يجعل البركة. راه الانسانية قبل اي حاجة، الانسان اللي ما كيحسش بخوه المسلم لا اله الا الله. حنا كنقول لك كلشي بال référence، ما يموهكش شي واحد يقول لك حكا هادي راه première، لا هذيك اللي كيبيع راه deuxième، لا سلعتو. وكنتعجب لشي وحدين كيقول لك خديتها في سوق الحد. شحال خديتها في سوق الحد؟ لا اختي هذيك خديتها زوينة احسن من هذيك. وما على بالوش باللي هذيك راه سلعتنا. الله يخليك ثمن فران اعتماد 60 700 درهم 14000 ريال اعتماد 60. انا خديتها من هند بلاتي انا غنجاوب هذا السيد. خديتها من هواره ب 100 درهم ياك، هادشي اللي قلتي. خديتها من هواره ب 100 درهم. عبد الحميد كابو ايسيقي ولا عند بوشعيب ولا عند البشير ولا عند من في هواره، غادي نوريك انا كامل. سي حسن تبارك الله عليك، شكرا. جاوبني طبيصلات اللي دام كيكونوا 4 شحال دايرين؟ على حسب، بزاف ديال les marques. يلا الاخوان اللي كيثيق فينا وثيق في العروض ديالنا، زيد يبلبلها les j'adore، بلبلها قلوبه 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 قلوبه، صغير كبير بغيتو كلشي كلشي. زيد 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 زيد. العصاره الليمون باديه من 100 درهم وزيد حتى 150 درهم. على ملاح. وفقك الله السي حسن، سير على بركة الله، رانا معاون مع الدرويش، الله يجزيك بخير. ما شاء الله عروض زوينة، الله يسرك فيها، سلعتك كلها top. وكذلك بالنسبة للفواكه الجافه والتمر وما يشابه ذلك، فراه حلينا لكم واحد المحل جديد في حي الموظفين في انزكان، قرب ثانويات او قرب اعداديات او لا قرب مدرسات المرابطين بشارع المرابطين بمدينة انزكان. الناس اللي مازال ما تقداوش الزنجلان، اللوز البلدي، اللوز الرومي، الشريحة، التمر المجهول، كل ما يتعلق بمستلزمات رمضان. فكنقول لكم غدا ان شاء الله لقاؤنا بالموظفين مرة اخرى. الا شفتوا ال live اللي قبل من هذا راه وضحنا فيه كل شيء. ومرحبا بالجميع، الله يبارك فيكم، شكرا، الله يمسيكم بخير. غدا مع الصباح اللي عنده اكبر عدد ممكن partager stationner حدانا. مرحبا.